شحال دار الاورو والدولار والجنيه الاسترليني اليوم في سكوار؟ السلام عليكم متابعينا الكرام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيناكم في هذا الفيديو الجديد كما العادة نحكيو على اسعار العملات الاجنبية في الجزائر، شحال دارت في سكوار الاورو والدولار والجنيه الاسترليني بالتفصيل عند البيع وعند الشراء، وحتى بخصوص الا كان عندك رصيد في الباي بال ولا في الوايز راه يجي اغلى بكثير على الكاش. ثاني بخصوص اللي راهم في الغربة كما في فرنسا في المانيا، مهم المدن الفرنسية، نقول لكم بحول الله ثاني شحال دار بالتفصيل. قبل برك ما نبداو نتمنى منكم تصليوا على النبي، ديروا لنا الاعجاب والاشتراك فضلا وليس امرا الا راكم حابين تحفزونا وتشجعونا ولا راكم تستفادوا معنا. وثاني راعيوا بعض الاختلافات من 5000 حتى ل 10000 لانه تختلف بين الولايات، خصوصا اليوم عند البيع الاورو راه غالي اكثر من عند الشراء. ونذكركم بالترتيب: الجنيه الاسترليني ثم الدولار ثم اليورو. واللي حاب يعرف شحال دار في، انا نذكر لكم الاسعار في العموم، اللي حاب يعرف شحال دار في ولايته بالتفصيل يكتب لي اسم الولاية، راني نرجع على الجميع، وحتى اللي في الغربة يكتب لي اسم المنطقة. نبداو على بركة الله. اولا مع الجنيه الاسترليني، 100 جنيه استرليني يشريوها عليك اليوم في سكوار 2,940,000 حتى ل 50، يبيعوها لك 2,980,000 حتى ل 90، تختلف على حسب الولاية وعلى حسب الكمية. اما بخصوص الدولار نفس الامر، يشريوها عليك اليوم 2,350,000 حتى ل 55، يبيعوها لك 2,385,000، تختلف على حسب الولاية وعلى حسب الكمية. اما بخصوص الاورو شحال دار اليوم في السكوار، نذكر لكم اولا شحال دار في فرنسا والمدن الفرنسية وفي المانيا، ثم نذكروا شحال دار في الجزائر في السكوار. في فرنسا وجميع الدول الاوروبية راه يدير 2,510,000، يبيعوها لك 2,545,000 حتى ل 50. اما بخصوص هنا في الجزائر واللي يهمكم بزاف وديما تحوسوا عليه، صح في البيع راه غالي، اما من تبيع لهم انت راه ثابت. 100 اورو يشريوها عليك اليوم في السكوار 2,500,000 حتى ل 2,505,000، يبيعوها لك 2,540,000.